السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. انا ما قديتش، ما زلت مشوكي من الفيديو تاع هذاك اللي يماه كانت مريضه في الجزائر. نتمنى هالفيديو تبارطاجوه لجميع مغربي يخدم في الجزائر ولا يسترزق في الجزائر، ولا بين قوسين تبقى خونا وجارنا ومسلم بطريقة أو بأخرى الله يعاونك. بصح بين عاون كلمة نوجهها لهذاك السيد اللي دار فتنة كبيرة. درت فتنة كبيرة محمد، راك خلقت الكراهية، راك شغل غديت راك تخدم خدمة تاع أسعد شرعي. راك لما على بالكش راك تقدر تضر، راهم 700 ألف ولا 600 ألف ولا مانيش عارف، كل خطأ أرقام. واحد يقول في الجزائر تقدر تضرهم. تخيل مساكين، تخيل نقصهم قاعد يردهم 200 mille، راهي تخدم تسترزق تاكل في الجزائر. تخيل انت الناس ما توليش دير فيها الثقة على خاطرك يا الحمار. انت امك داويتها وسلكت وما ماتتش، بومباوها لك، ريقلاوها لك شوية باش ما تموتش وسلكوها لك في الجزائر باذن الله. سلكت قد ما سلكت، قد ما ركبت طيارة ربحت العيب باش تردي شي وحدين ولا. تخيل لي خليتهم من موراك مساكين خدامه يخدموا على رزقهم، يخدموا على رواحهم. تخيل انا مواطن، تخيل انا مواطن بسيط شعبي غادي ندير الثقة في اخي اللي جاري جاي خدام ونجيب له الماكلة ولا نجيب له. تخيل راك درت فتنة يا محمد، راك درت فتنة انك خداع، خداع. على بالك باللي شوف l'Algérien كلشي ولا الخداع، خداع. على بالك باللي شوكيتنا. خلينا من الدولة والحكومه، الحكومة تسمع بيك. نهضروا على الشعب اللي تعاطف مع القضية تاع الوالدة تاعك واللي سلكت باذن الله. وكنا الحمد لله رانا بينا لكم بلي ما نخلطوش بلي الامور الانسانية مع الامور السياسية. راك على بالك باللي رديتنا à zéro من جديد، ها والله لا رديت الشعب à zéro. من ناحية اخرى شكرا لك باش الدولة الجزائرية تعرف تحسب بالمليم. ان شاء الله تكون الدولة الجزائرية على الاقل خلصت على امك، راك فاهم؟ parce que حنا ما لقيناهمش باطل، الطبا ما قراوش باطل وما غادي يخلص كل شيء facturé normalement. يا الدولة الجزائرية الرعاية الصحية اذا كانت رعاية صحية للمواطنين الجزائريين ماشي للاجانب يجي يديها باطل. الناس كانت تقول الفتنة نائمة لعن الله من ايقظها. انت الفتنة نايضه وزدت شعلتها. اوه على حسب وجهك اللي محسنة مكرطه تكون بانت لي ما عرفتش وينه تنظيم تخدم فيه، مازلت نحوس عليك. احنا والله ما نجمو نديرو هاد الحاجة وما كيف كيف. والسلام عليكم.